سلام زينات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في مطبخ كوكيتا. Alors اليوم حنتقاسم معكم وصفه تاع flan pâtissier، حنديروه بدون عجينه، يعني flan وحده. Alors الوصفة تاعنا تاع اليوم واش فيها؟ يعني اقتصادي، ما فيهاش بزاف les ingrédients. نسحقوا لتر حليب وكاس ناقص اصبع تاع سكر، نخلطوهم هكذا مليح ومن بعد نديروه فوق النار يدفى برك. Voilà، après نزيدو عليها 3 حبات تاع البيض، après نزيدو عليها كاس تاع مايزينا ناقص اصبع تاني، نخلطوهم مليح. نزيدو عليها واحد زوج مغارف هكذا كبار تاع la vanille ولا مغرف ونص تاع la vanille. معروف شغل ال flan تاعنا يحب بزاف la vanille. نزيدو عليها ثاني قطرات هكذايا تاع l'arôme تاع la vanille من هذه الذوق واللون. Voilà، ومن بعد ما يدفنا شوية الحليب نديرو هكذا une louche هكذا ولا deux louches تاع الحليب هذاك مع السكر، قسم نذوبو مليح المايزينا تاعنا. Voilà، ومن بعد نديرو الخليط هذاك في الكاسرونه ونحطوه فوق النار directement. ونستمروا في التحريك مليح مليح، الغاز تاعكم يكون ناقص ماشي زايد حتى تجمد لكم ال flan تاعكم، حتى يجمد لكم. Voilà، يتشكل لكم هكذا des boules، عرفوا بلي ال flan تاعكم خلاص c'est bon، تطفولو. ومن بعد كتحركوه مليح، كي تنحوه من النار حركوه مليح باش يولي لكم lisse، ونفرغوه في ال moule normal. وشنو ال moule تاعكم ما ديروش كبير بزاف، ديروه شوية صغير، يعني يكون مدور ومتكوك باش يجيكم خشين ما يجيكمش هابط، parce que ماشي ما عندناش بزاف البيض، درنا غير بثلاثة. Voilà، تسويو الوجه تاعو. تكونوا سخنتوا ال four تاعكم من قبل، bien sûr يكون سخون، والطياب تاعو واحد الساعة هكذاك، ساعة وشوية، ça dépend ال four ديالكم. Voilà، هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الى وصفه اخرى كالعادة، الى اللقاء.